هذه 10 سنين باش بدات هاد الروينه ديال الزومبي، وهاد الكائنات ما بقاوش كيف ما كانوا، بداو كيتطوروا لاشكال غريبة. الا كان تابعك شي زومبي وجاي موراك نيشان، عرف راسك راه عندك الزهر، حيت هاد النوع كيسميوه الهامر، وهو اكلخ زومبي في العالم. تخيل معايا، شاف تمثال قدامه ومشى عضو direct حتى لصق ليه لسانه وحل تما. مع هاد النوع ديال المكلخين اي بنت عادية تقدر تصفيها ليهم بلا اي مجهود. ولكن كيف ما كاين النوع المكلخ كاين النوع الذكي، كاين نوع سميتو هاكين، وهادو الصيادين واعرين وذكيين بزاف. ما يتسحبش ليك راك مهني وما غيوصلوش ليك، حيت غير سد على راسك في غرفة مأمنه بزاف. هاد الهاكين يقدر يحيد العين لشي عالم ويستعملها باش يحل الباب اللي كيتحل غير بالبصمه ديال العين. اما النوع الاخر فهو الاخطر في كل شيء. هادو ماشي غير ذكيين ولكن صراع بزاف، خفاف وما كيبانوش، وكيسميوهم النينجا. بالنسبة للناس من بعد ما عاشوا هاد الوقت كامل في هاد العالم الجديد، الزومبي ولا عندهم حاجة عادية في الحياة اليومية ديالهم. بنادم بدا كيخترع طرق في شكل باش يقتلوهم. كنشوفوا واحد اختنا دايرة راسها بحال تمثال الحرية، هزه الشعلة ديال النار في يدها وبدات كتفرشخهم واحد بواحد. وكنشوفوا واحد خونا عنده الماكينة ديال الحصاد وباللي كيدوز فوق منهم ويطحنهم بحال الغبار واحد بواحد، وباين عليه مستمتع بالوقت ديالو. ولكن كاين واحد خونا اخر دار واحد الحاجة هاربه، استعمل دمية باش يجر مجموعة ديال الزومبي لواحد الفخ. غير قربوا بدا كيخدم واحد الرافعه حتى طيح عليهم البرج ديال ايبيزا المعروف اللي كاين في الطاليان. الزومبي رجعوا بحال الكفتة. الرباعي ديالنا كولومبوس، تالاهاسي، ويتشيتا وليتل روك باقيين محترفين في القضاء على الزومبي. دابا حطوا عينهم على احسن عقار في العالم، الدار ديال عمي ترامب، البيت الابيض. من بعد ما قضاو على شي زومبي كنشوفوا بلي المجموعة دخلات وسكنوا تما وردوا الدار بلاصة ديال اللعب والنشاط. ليتل روك ما بقاتش دريه صغيرة، كبرات وبغات تخرج تكتشف العالم الخارجي. تالاهاسي كيعاملها بحال بنته، كيعطيها كاع الحب اللي عنده، كيلعب معها ال basket وديما كيعطيها الكادويات في الكريسماس. من ناحية واحدة اخرى كولومبوس وويتشيتا ولاو couple، ولكن نهار كولومبوس جبد واحد الخاتم ديال الالماس وطلب منها الزواج، قمعاتو ورفضته في البلاصة. تما عرفنا باللي عندها مشكل مع الزواج والالتزام، والجو بيناتهم ولا حامض دغيا. ولكن الصدمة الكبيرة كانت الصباح اللي من بعد، الخواتات هربوا وخلاو ليهم غير رسالة، وباش زادوا عقدوا الامور هما انهم شفروا لتالاهاسي الطوموبيل ديالو اللي كيموت عليها واللي مسميها الوحش. كولومبوس وتالاهاسي بقى فيهم الحال وبداو يتشكاو لبعضياتهم، حاولوا يكملوا حياتهم عادي، ولكن كولومبوس باين عليه بلي متاثر. واحد النهار سمعوا صوت غريب جاي من la cave ديال البيت الابيض، وعلى غفلة خرجت لهم واحد البنت. كولومبوس تسحب ليه زومبي وكان غادي يقتلها. البنت سميتها ماديسون وطلعت جريئة بزاف، مشات عند كولومبوس وعنقته ديك الساعة. تالاهاسي ما عجبوش الحال. كولومبوس واخا تالاهاسي كان رافض، كنشوفوه باللي جاب معاه ماديسون للدار، وملي طاح الظلام الامور ولات رسمية بيناتهم. تالاهاسي ما حملش البنت وجا داكشي باسل، وكان حاسب بلي ماديسون غادي تخرج عليهم كاملين في شي مصيبة. في هذيك اللحظة سمعوا صداع وسط الدار، وتشيتا رجعات قالت لهم بلي هي واختها تلاقاو مع واحد الدري هيبي مسالم سميتو بيركلي. ليتل روك طاحت فيه من الشوفه الاولى، هربت معاه وخلات اختها. وتشيتا دابا رجعات غير باش تهز السلاح وتخرج تقلب عليها، وزادت قالت لهم واحد الخبار خايبة، الزومبي تطوروا ولاو كيتسماو T-800. هادو سرع بزاف وما كيموتوش بقرطاسه في الراس بسهولة، دايرين بحال الترمينيتور. وتشيتا بدات كتعتار لكولومبوس حيت خلاته، ويلاه كانوا غادي يتصالحوا تبانت ماديسون فوق الدروج كتقول ليه باش يرجع ينعس. تما الجو ولا معكر بيناتهم عاوتاني. الصباح بكري المجموعة خرجات باش يقلبوا على ليتل روك. تالاهاسي غير شاف طوموبيل اللي غيركبوا فيها واحد ال minivan قديمة، وهي تطلع ليه القردة الراس، حيت في دماغه الراجل خاصو يسوق شي كاديلاك وردية واعرة. اما ماديسون فخرجت هزه جبل ديال السيكان، يسحاب ليها غادي لشي عطله في البحر ماشي في مهمة انقاذ. ثلاثي بقاو غير كيشوفوا فيها وهما مصدومين. شدوا الطريق بال minivan وتالاهاسي كان باغي يبدلها باي ثمن. شاف واحد الكاميون ديال la glace وبغاه. هذا الكاميون فيه واحد الشكل ديال المهرج وتصاور وحدين اخرين، وحيت كولومبوس عنده فوبيا من المهرجين فصدقوا واخدين واحد ال car كبير ديال الجولات السياحية. يلاه ماديسون حلات الباب ديال ال car وهي تشعل الصفاره ديال الانذار. هاد الصداع كان بحال الجرس اللي كيعيط للزومبي باش يجيو ياكلوا. كنشوفوا تالاهاسي غادي بالزربه باش يسكت l'alarme، والبقية جبدوا السلاح ديالهم. كنشوفوا كولومبوس باللي بدا كيوجه الزملاء ديالو من فوق ال car وكيقول لهم على الزومبي اللي جايين. ويتشيتا وتالاهاسي بداو كيضربوا في الزومبي اللي جايين بحال النمل، واخا خدمتهم كانت ناضيه ومنظمة الزومبي ما بغاوش يتقاضاو. واحد الزومبي كان غينقز على ويتشيتا وهي كتعمر السلاح، ولكن ماديسون عتقاتها بواحد الفردي ديال الماء كبير. سحاب لهم باللي صافي سالاو، حتى خرج واحد الزومبي من تحت ال car وشد ويتشيتا من رجلها، ولكن كولومبوس كان خفيف وجاب فيه قرطاسه وعتق الموقف اخر لحظة. مورا ما لقاو البلاصة شدوا الطريق بال car جديد، ولكن شوية من بعد كنشوفوا باللي تفرق عليه ال pneu وال car ما بغاش يزيد. تالاهاسي شاف عاوتاني في الكاميون ديال la glace، ولكن كولومبوس والخلعه ديالو من المهرجين خلاوه يرفض انه يركب معاهم يوقع اللي يوقع. في الاخر رجعوا كاملين يركبوا في ديك ال minivan اللي مكرفصه، ويلا شدوا الطريق. تبدات ماديسون كدير حركات غريبة وكتحول. واش فاش ماديسون تعضات من شي زومبي تما، خرجت من الطوموبيل وبدات كترد كاع داكشي اللي في كرشها، بان ليهم بحال الا غتحول لزومبي. وكولومبوس لقى راسو قدام قرار صعيب. من بعد سمعوا جوج ديال القرطاسات وكولومبوس رجع للطوموبيل بوحدو، وتما فهموا اش دار. وصل الليل ولقاو الطوموبيل ديال ليتل روك واقفة حدا واحد البلاصة سميتها غريسلاند، ولكن كانت خاوية. تالاهاسي شاف واحد البيانو قديم وبدا كيعزف عليه، وعلى غفلة خرجت ليه واحد المراة بغات تقتلو، يلاه كانت غادي تيري فيه تتدخل كولومبوس وويتشيتا وحبسوها. ملي عرفاتهم باللي غير كيقلبوا على ليتل روك بردات شوية. هاد السيدة سميتها نيفادا، وقالت لهم باللي ليتل روك وبيركلي مشاو لواحد البلاصة سميتها بابيلون. هاد بابيلون هي واحد التجمع ديال الهيبيز اللي كيبغيو السلام وممنوع عندهم السلاح، خاصك تحط السلاح كاع اللي عندك على برا عاد تدخل، يعني هي بحال جنة وسط هاد الروينه اللي واقعه في العالم. ملي تالاهاسي والاصدقاء ديالو بغاو يمشيو، بانت ليه الطوموبيل ديالو العزيزة الوحش وهي مكرفصه. تالاهاسي جعر وغضب بزاف، ولكن الصدمة هي ملي خرجوا مالين الفعلة من طوموبيلتهم. جوج ديال الخوت كيشبهوا لتالاهاسي وكولومبوس في كل شيء، حتى في التصرفات وفي طريقه ديال القتال. بربعه بهم بداو يتعرفوا على بعضياتهم، وهما كيهضروا سمعوا صداع غريب على برا، طلعوا يشوفوا شنو كاين ولقاو الزومبي طالعين فوق الطوموبيل. هادو هما الزومبي الواعرين اللي حذراتهم منهم ويتشيتا. الخوت الجداد ما بغاوش يسمعوا الهضرة وبغاو يبينوا على العضلات ديالهم. كنشوفوا باللي هاد الجوج دخلوا في مضاربة صحيحه مع الزومبي، فاش رجعوا لقاوهم بجوج تعضوا، وما داش وقت طويل حتى تحولوا لزومبيات قاصحين بزاف وتعذبوا معاهم عاد قدروا يقتلوهم. من بعد هاد الصداع كله المجموعة قررت تمشي لبابيلون، وبان باللي تالاهاسي لقى الحب ديالو حتى هو. نيفادا عطاتو واحد الخاتم ووعداتو تسناه حتى يرجع. تالاهاسي اللي كيموت على الطوموبيلات الواعرين حاول يسوق هذيك الطوموبيله العملاقة ديال الخوت اللي ماتوا، ولكن لقى راسو ما عارفش يسوقها مزيان. وفي الاخر رجعوا يركبوا في هذيك ال minivan عاوتاني، وما في طريق بانت لهم الطوموبيل la glace. قربوا منها ولقاو ماديسون هي اللي سايقه، ولكن بلاصة ما يفرحوا كلشي بقى كيشوف فيها وهما ما عاجبهمش الحال. بان باللي ماديسون ما كانتش كتحول لزومبي، ولكن كانت فيها الحساسية ديال الكاوكاو. كولومبوس ما قدرش يقتلها وتيرا جوج قرطاسات في السماء غير باش يكذب عليهم باللي قتلها. مورا ما ضربوا طريق طويلة الرباعي وصلوا اخيرا لبابيلون الاسطورية، وتما تالاهاسي تهنى من ديك ال minivan في مرة. غير نزل تالاهاسي منها رمى فيها قنبلة وشتتها طرافي. ملي عرف باللي السلاح ممنوع في بابيلون ما عجبوش الحال، ولكن على قبل باش يشوف ليتل روك صبر دار بحالهم وحط سلاحه. واخيرا تلاقاو معاه لداخل، كلشي بان ليه بلي الحياة تما زوينة وخاصهم يبقاو الا تالاهاسي. ديك الليلة قرر يخرج بوحدو حيت هو مولف الحياة ديال المغامرة وماشي هاد السلم والهدوء. كنشوفوا بلي ما بعدش بزاف حتى شاف قطيع ديال الزومبي غاديين لجيه صحاب. كنفهموا بلي هادوك الهيبيز اللي باينة عليهم كلخين بداو كيفرقعوا الصواريخ والالعاب النارية، الشيء اللي جلب عليهم قطيع كبير ديال الزومبي. ملي شافهم تالاهاسي ما لقى حتى حل من غير انه يرجع باش يعتق صحابه. وصل في وقت قياسي وبدا كيحذر فيهم، ولكن تصدم ملي عرف بلي هاد الناس ذوبوا كاع السلاح اللي كان عندهم وردوه حديد. تالاهاسي تعصب بزاف حيت هاد الناس ما عندهمش خبره في الحياة وما عارفينش الزومبي شحال صعاب. اضطر عليهم الاساسيات ديال القتال الزومبي ويوجد خطه ديال القتال دغيا دغيا. استعملوا تيوات باش كيطفيو العافية وبراميل ديال المازوت وداروا فيهم تقابي صغار. ويتشيتا شعلت الفتيل والصواريخ بداو كيدوروا وجروا الزومبي نيشان الفخ. المجموعة شعلت العافية في ذاك الغاز وهربوا. ثواني قليله الزومبي تجمعوا تما ولقاو راسهم وسط العافية والبراميل تفرقعوا. الخطة كانت غادية كيما رسموها، ولكن العدد ديال الزومبي كان كبير بزاف. الزومبي بقاو كيزيدوا ويخرجوا من كل قنت حتى حاصروهم، بلا الاسلحة ديالهم ما غاديش يقدروا يغلبوهم. في ديك اللحظة اللي فقدوا فيها الامل دخلت نيفادا بالطوموبيل الوحش ديالها وبدات كدوز على الزومبي ودير حركات واعرة. المجموعة ركبوا معاها وهي كدور بهم وسط الزومبي. كنشوفوا باللي كتسوق بمهارة عالية، ولكن مع الحماس الزائد صدقت قلب الطوموبيل بهم. خرجوا منها ولقاو راسهم محاصرين عاوتاني، ولكن الناس اللي في السراجم ديال البرج عاونوهم باش يهربوا للسطح. كنشوفوا بلي شكلوا جوج حيوط بشرية، وتالاهاسي جرب اقصى سرعة نقز وشد في واحد الخطاف كبير. الزومبي اللي تابعينه ما قدروش يحبسوا الاندفاع ديالهم وبقاو كيطيحوا من فوق البرج بحال الشتا. بقى غير جوج ديال الزومبي شادين تالاهاسي في رجليه وكانوا غادي يطيحوا معاهم حتى سمعوا الصوت ديال القرطاس. هذه كانت ليتل روك. كنفهموا بلي ما ضيعتش السلاح اللي عطاها تالاهاسي في الكريسماس. تالاهاسي هرب من الموت في اخر ثانية، وفي الاخر ويتشيتا وافقت تزوج بكولومبوس، وتالاهاسي لقى الحب اللي كيقلب عليه مع نيفادا. شدوا الطريق عاوتاني واجدين لاي مغامرة حمقى جاية في الطريق. وهذه كانت النهاية ديال الفيلم ديالنا. نتمنى تكونوا استمتعتوا، ما تنساوش ديروا like، share، subscribe، وتهلاو في راسكم.